استاذ، شنو معنى كلمة why؟ لماذا؟ لا، ماكو شي، بس جاي اسأل. يا مصيبة، جاي اقول لك لماذا؟ لماذا؟ استاذ، صدقني ماكو شي، بس حبيت اعرف شنو معنى كلمة why. لك يا طرن، جاي اقول لك لماذا؟ لماذا؟ استاذ، ليش تغلط علي؟ قول ما اعرف وخلاص. لك هذا ايش تحكي وياه؟ اقول لك ابو علاوي، محتاجك بشغله. ايه، تؤمر امر، قول. والله يا اخي، اطلب جيرانكم ابو دومه 200 دولار وما يقبل يرجعهن. وشنو المطلوب مني؟ اريدك تطلعهن منه، واذا حصلتهن انطيك نصهن، 100 دولار الك و100 دولار لي. خوش حكي، اتفقنا. شوف، هسه طلع ال 200 دولار، افتهمت؟ والله ما عندي غير هاي ال 100 دولار، تريد تاخذها خذها، ما تريد بكيفك. ماشي، جيبها. اخوي ابو علاوي، بشر، حصلت ال 200 دولار؟ هذا طلع فد واحد تعبان، ما تقول لي ورطك وياه. يعني حصلتهن منه لو لا؟ قوة، طلعت ال 100 دولار مالتي، وانت بعد روح طلع ال 100 دولار مالتك، انا بعد مالي شغل. هاي انت تحكي صدق؟ قول يا الله، قول يا الله. يا اخي، والله كو ناس استفزازية. شكو يا معود، ايش صاير؟ قبلك اكو رجال ومرة اشرولي، وقفت لهم، قالوا تروح لبغداد الجديدة؟ قلت لهم ايه، صعدوا. ها، افتهمت، صعدوا وياك، ومن وصلوا قالوا لك الكروة هواية، مو؟ لا، مو هاي المشكلة. لعد شنو؟ صعدوا اثنيناتهم لورا. ايه، وشنو يعني؟ عادي. عادي شنو؟ قلت لهم دنزلوا لا ابتلي بيكم، شنو انا سايق عند الخلفوكم؟ لعد انت شنو يابا؟ غير سايق تاكسي؟ ايه صحيح، بس اصولا الرجال يصعد بالصدر، مو يترندح لي ورا. حبيبي، بالسيارة ماكو فرق، يقعد لي ورا يقعد لي قدام، فما قاعدين بديوان خانة. والله هذا الحكي ما يصرف عندي.